قالت لي وهي حاطة عينها في عيني وبتبصلي بكل كره: أنا أم قبلك. قالتها كأنها حكم نهائي، كأن الجواز ده حرب، وكأني دخلت حياتهم غصب. ساعتها فهمت إن في بيوت الأم فيها مش سند، دي خصم، وإن في ستات بتفتكر إن حب الابن ده لازم يكون على حساب أي ست تانية حتى لو كانت مراته. ما كنتش عارفة إن الجملة دي هتفضل تطاردني لحد ما اكتشفت إن الصبر لوحده مش دايما نجاة. أعرفكم نفسي، أنا سلمى، عندي 26 سنة، بنت عادية من بيت بسيط. اتجوزت راجل حبيته وفكرت إن الحب ده كفاية. دخلت بيت جوزي وأنا ناوية أعيش في هدوء، ما كنتش داخلة أنافس حد ولا حارب حد ولا حتى أخد مكان حد. بس في بيوت المحبة فيها محدودة، وأي واحدة جديدة بتعتبر تهديد. من أول أسبوع جواز بدأت أحس إن أنا مش مرغوب فيا. انتي مش بتعملي الأكل زي ما أنا بعمله، ابني ما كانش كده، ده خاسس قوي، انتي غيرتيه، كل حاجة غلط، حتى سكوتي كان غلط. كنت أقول لنفسي يمكن بتحب ابنها، يمكن خايفة عليه، يمكن لسه ما تعودتش عليا. لحد ما في يوم قالت الجملة اللي كسرتني: أنا أم قبلك، وأي حاجة بعدي ملهاش لازمة. جوزي كان ساعتها واقف في النص، ساكت، مرتاح، أو بيطنش بمنتهى السلبية. كل ما اشتكيله يقولي: استحملي، دي أمي، هعمل لها إيه؟ استحملي. وأنا بستحمل كل حاجة، بستحمل إهانة وتدخل وكلام يوجع. كنت بستحمل عشان البيت، عشان ربنا، عشان ما خربش بيتي. لكن محدش قالي إن الاستحمال ده لو زاد بيكسر مش بيصلح. تفتش في حاجاتي وتدخل وتفتش في لبسي وتقلل مني قدام الناس وتشكك جوزي فيا وتقارني دايما بستات تانية، ودايما ممكن تتريق عليا. وكل ما اعيط لوحدي اسمع صوتها في دماغي بيقول: انت جاية تاخدي ابني. وانا عمري ما كنت جاية اخد حد من حد، انا كنت جاية اشارك وابقى واحدة من البيت ده. وفي ليلة سمعتها بتقوله: دي مش بالنسبة ليك. وهو سكت، السكات ده كان اقصى من الضرب. قعدت على السرير وبكيت لغاية الفجر، وقعدت اعيط وانا منهارة. وساعتها افتكرت قصة السيدة هاجر، افتكرت ست اتسابت في الصحراء لوحدها من غير امان، بس ربها كان معاها. وقلت: هو الصبر دايما معناه سكوت، ولا الصبر ثقة ان ربنا شايف؟ بدأت افهم ان في فرق بين بر الام وبين ظلم الزوجة، وان ربنا ما امرش بكسر ست عشان نرضي ست تانية حتى لو كانت امنا. احنا مفروض نوزن ونمسك العصاية من النص. وان سيدنا ابراهيم كان نبي بس برضه ما ظلمش زوجة عشان يرضي حد. الصبر مش انك تموتي باللي بطيء، الصبر انك تاخدي قرار صح من غير انتقام. كلمت جوزي لأول مرة وقلت له: بصراحة انا مش عايزة اختارك ضد امك، ولا عايزك تختار بينا، بس مش هينفع اختفي علشانها. يا تقف يا تسيبني اطلع من الحرب دي بكرامتي. يمكن لأول مرة يحس بكلامي. ما حصلش سحر، ما بقتش حنينة فجأة، بس حصل تغيير واحد مهم: ان انا بطلت اكون ضعيفة، حطيت حدود، حميت نفسي، وفهمت ان ربنا مش بيحب الظلم، وان انا مظلمش نفسي على حساب غيري حتى لو جاي باسم الأمومة. وعشان كده رسالتي ليكوا يا حبايبي: ان مش كل ام وحشة، ومش كل حما ظلمة، بس اي ام بتكسر بنت عشان تملك ابنها بتخسر الاتنين. واي بنت بتسكت زيادة بتدفع التمن من روحها ومن حياتها ومن كل حاجة في حياتها، حتى حبها للحياة بتفقد شغفها. وعايزة اسألكم سؤال: هو بر الام معناه ظلم الزوجة، ولا احنا فهمنا الدين غلط، ولا بنفسره على مزاجنا؟